تعالوا هيا نمتعكم بحصتنا من سحر وتهريج ودوما تسلينا. بوبي كتكوت وكوكو والكل يرافقنا. تعالوا هلموا إلينا انضموا عمو ياسين. شكرا شكرا يا أطفال. إذا مرحبا بكم في حصتكم الجديدة مع عمو يزيد على قناتكم الشروق تي في. الغاز والشاطر يعطينا الحل، حكاية فيها عبرة حكمة مثل معلومة وبها يا نور العقل عمو يزيد. فيها فقرات وفيها أشياء مفيدة جدا للأطفال. إذا كل مساء يوم ثلاثاء على قناتكم الشروق تي في. مرحبا بكم يا أطفال، ابقوا معنا. تعالوا هلموا إلينا انضموا مع عمو يزيد.